اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب النور العظيم ورب الكرسي الرفيع ورب البحر المسجور ومنزل التوراة والإنجيل والزبور ورب الذل والحرمون ومنزل القرآن العظيم ورب الملائكة المكرمين والأنبياء والمرسلين. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم وبنور وجهك المنير وملكك القديم يا حي يا قيوم، أسألك باسمك الذي أشرقت به السماوات والأرضون وباسمك الذي يسلح به الأولون والآخرون يا حي قبل كل حي ويا حي بعد كل حي ويا حي حين لا حي يا محيي الموتى ومميت الأحياء يا حي لا إله إلا أنت. اللهم بلغ مولانا الإمام الحادي المهدي القائم بأمرك صلوات الله عليه وعلى آبائه الطاهرين عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها، ساحلها وجبلها وبرها وبحرها، وعني وعن والدي من الصلوات زند عرش الله ومداد كلماته وما أحصاه علمه وأحاط به كتابه. اللهم إني أجدد له في سبيحة يومي هذا وما عشت من أيامي أحدا وعقدا وبيتا له في عنقي لا أعول عنها ولا عدول عبدا. اللهم اجعلني من أنصاره وأعوانه والصابين عنه والمصارعين إليه في قضاء حوائجه والممتثلين لأوامره والمحامين عنه والسابقين إلى إرادته والمستشهدين بين يديه. اللهم إن حال بيني وبينه الموت الذي جعلته على عبادك حتما مقضيا فأخرجني من قبري معتذرا كفني شاحرا سيفي مجردا كناتي ملبيا دعوة الداعي في الحاضر والبادي. اللهم أرني التلة رشيدا والغرة حميدا واقحل ناظري بنظرتهم مني إلي وعجل فرجا وسهل مخرجا وعوسى منحجا
واسلك بي محجته وأنفذ أمره واشدد عذره واعمر اللهم به بلادك وأحي به عبادك فإنك قلت وقولك الحق فزهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس فأظهر اللهم لنا وليك وابن بنت نبيك المسمى باسم رسولك حتى لا يغفر بشيء من الباطل إلا من ذكى ويحك الحق ويحكك واجعله اللهم مفزعا لمظلوم عبادك وناصرا لمن لا يجد له ناصرا غيرك ومجددا لما عطل من أحكام كتابك ومشيدا لما ورد من أعلام دينك وسنن نبيك صلى الله عليه وآله واجعله اللهم ممن حسنته من بعث المعتدين اللهم وسر نبيك محمدا صلى الله عليه وآله برعيته ومن تبعه على دعوته وارحم استبانتنا بعده اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضوره وعجل لنا زحورا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين العجل العجل يا مولاي يا صاحب الزمان العجل العجل يا مولاي يا صاحب الزمان العجل العجل يا مولاي يا صاحب الزمان اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم